خوتي، كاين واحد الحاجة نفعني بها الاب الكريم، وما كاش كيفاش ما ننفعش بها انا ثاني، اللي قلي نهضرها حاجة تاع خير. Bon، خطرات كاع هكا تجي تفوت علينا هكا تاع تجيك affaire ولا مطردقه وما تصدقلكش، ولا تبغي بنادم ما يصدقلكش. كاع فاتت علينا هذه، ما كاش اللي ما فاتتش عليه. انا خاطر تشوني les affaires مطردقين، قسما بالله لا مطردقين، يروحوا لي. واحد النهار قال لي هنا كنت باغي نكري حانوت السلام، صاي نهضر مع بويا منو غادي نكري، غادي نخدم، غادي ندخل بويا، غادي ça y est نصوفي. قال لي ان شاء الله بويا، قال لي ان شاء الله ان شاء الله. نقل عليها ça y est ملايين دراهم منا 3 mois مسبق هذيك باش ندفع له 6 ملايين وقيله في شهر. واه اي ça y est موجود دراهم. نعيط السيد باش يرفد عليهم، عيط باش يرفد عليهم، عيط باش يرفد عليهم. هذا منا هذا رخيص ماشي راجل. ومنا شافني بويا قال لي مالك تاكل في روحك، مالك تاكل في روحك علاه؟ ها قلت له هذا زعق علينا. قال لي بالك ربي ما كتبهاش، بالك خيره. قلت ما على باليش. هيك شغل غاضتني، قعدت مريح غايضتني، شغل داير في راسي حسابات منو. هي جا عندي قال لي روح نقول لك زكي. قلت له واه. قال لي ماك داير والو. قلت له شاني داير؟ قال لي ماك داير والو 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 والو. قلت له ماني داير والو، شاني ندير؟ تشوف يعني نضل في الدار، ماني ندير، شاني ندير؟ قال لي مشي راك تضل في الدار زعما مع ربي. قلت له لا. قال لي بغيت نسقسيه. قلت له واه. قال لي تفرجت ولا مشي ملاح، مشي اللي في راسكم زعما هكا فيلم فيه لقطات. قلت له واه. قال لي سمعت موسيقى؟ ما كاش كيفاش نكذب عليه. قلت له واه. انت زيد يا ربي. قال لي هدرت مع شيرات؟ قلت له واه. ما كاش كيفاش نكذب عليه، بويا كان مريح هدرت معاه. قال لي هادو باش يسموهم ذنوب الخلوات، وكثرة المعاصي تذهب النعم. معاصي كي كثروا عليك النعم كاع يزولوا لك، ça dépend راك في نعمة تزود. خدمت لي ديال الهضرة خوتي، اقسم بالله لا خدمت لي. اي قلت له شنو ندير؟ قال لي راجع روحك مع ربي، كي تراجع روحك مع ربي غادي تخلع. ابا خدمت لي هذه الهضرة خوتي قسما بالله. Bon، خلاصة القول، انا الحمد لله زعما ما نكونكم زعما نتمشى ولا نسمع موسيقى، نضرب عن ما نكذبش عليكم، ما نطيح لكمش، لا غالب نفس معيت هكا نجاهد في نفسي، راني في جهاد مع النفس. بصح راه عندي يقين بلي ان شاء الله غادي يجي واحد النهار ونحبسوا هذا الشكل كاع. Bon، خلاصة القول، ذنوب الخلوات قلنا نجبدوا عليهم كاع شي كاين، هذه هي. وكثرة المعاصي شديد تذهب النعم.